ما جاتش، داروها في الاحتياط وداروا لها كفالة، حكموا عليها بكفاله، غتخرج بكفاله حتى نهار الجلسة عاد غادي يشوفوا. بقاش حتى هي الاقوال ديالها ما تغيراش، الاقوال ديالها هي كتقول لك بالله حقا كذا، هذه بنتي انا طلبات منها تقول سميت، mais بنتي انا تقول لك كيفاش تقول لك راك بايت، ما يمكنش. ديك الكفاله اللي خارجه هي خصها دوز واحد 3 شهور بعدا هي الاولى، ما خصهاش تخرج بكفاله. هذيك راه هي اللي مهدات الطريق. راه كون قالت لي attention عمي، كي كتقول لي عمي ملي كتجي عندي كتقول لي عمي attention كذا، تقول لي attention عمي راه بنتك راه طاري لها مشكل، طاري لها مشكل. انا من المحمدية غنتصل برجال الشرطة ديال هنا وغنقول لهم بنتي راه في tel tel tel. الحمد لله الشرطة ولات عندنا الكاميرات في الشوارع ولا عندهم، يعني الحمد لله، يعني من خلال هذا البحث اللي داروا هاد الناس اللي جابوا اللي ما كناش كنعرفوهمش، حنا كنا كنعرفوها انا نجاة وهذاك مهدي. لا لا، جاو عناصر، وكاين العنصر الرئيسي انا كنقول دابا كاين هي هذه مدعوه نجاة اللي كذبات، وكاين سميتو حمزه، كاين حمزه، وعاد كاينه الام اللي شدت التليفون، ام الضحيه، ام ديال اللي قتل لي بنتي، ام المهدي، اللي شدت التليفون وقطعته وهرسات ال carte mémoire وهرسات. علاش تهرسات هذوك؟ في علاقاش انا بنتي متعودين، لا هي ولا انا متعودين، اي بلاصة مشينا لا كناخذوا des poses، كناخذوا تصاور، يعني كاع الادلة اللي كاينين. ولكن الحمد لله ثقتي في الله كبيرة وثقتي في العدالة ها هي على الباب كبيره، انهم غادي يبحثوا وغادي يقلبوا وغادي يجبدوا سميتو. ما كانش عندها، كانوا عندها جوج ديال الهواتف النقاله.